السلام عليكم، وإن شاء الله تكونون بخير. ورجعنا لكم بعد فترة غياب عن القناة، وهي تعتبر إجازة خفيفة ومنها سفر وتغيير جو، لكن رجعنا بأكلة لذيذة جدا وتستاهل نبدي فيها رجوعنا للقناة. ونفس ما أنتم شايفين اليوم عندنا أكلة من المطبخ السعودي اسمها السليق، وطبعا أنا أول مرة أجربها، بس كانت التجربة لذيذة جدا وإن شاء الله ما راح تكون الأخيرة. والحين أخليكم مع الوالدة تشرح لكم أكثر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازاي حضراتكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم بعد غيبة طويلة هعمل لكم أكلة سعودية اسمها السليق. طبعا حفيدي طالبها مني من زمان وانا بقول له دي أكلة شتوية، هو مصمم عليها، فقررت اليوم ان انا هعملها له. السليق أكلة سهلة وأي حد يقدر يعملها، ومكوناتها بسيطة وهعرضها معاكم دلوقتي. المكونات معايا 6 قطع من الدجاج، معايا نوعين من العيش، حاطة جلاصين عيش مصري وجلاص واحد عيش بسمتي، معايا حليب كامل الدسم، ومعايا حليب 4 كفاش، ده نص لتر أو الكمية اللي تحبوها من الحليب حطوها. معايا 4 كفاش من الحليب البودر، طبعا بيديه سماكة وبيديه طعم أحلى. معايا جيمر بصل. دلوقتي أنا هشرح لكم المكونات اللي هحطها مع سلق الدقاق. معايا بصلة كرفس، قطع من الكرفس، إذا كانت موجودة أو لا مش مشكلة، مش أساسية. هشرح لكم المكونات. الحب اللي بتتحط على مرق الدقاق أو سلق الدقاق، كل شيء صحيح. معايا مسمار، معايا درسين، كزبرة حب شوية، ورق لوري ولومي واحدة، طبعا الملح معروف اختياري. معايا نص جفشة من الهيل، هو مفروض احط الهيل الحب بس انا مش موجود عندي. معايا كم حبة من الفلفل الاسود الحب، برضو حب المستكة، طبعا بتبقى حلوة وإضافة كويسة للشوربة وبتدي ريحة وطعم كويس. ده كله اللي هيتحط على سلق الدقاق، مع طبعا البصلة والكرفس إذا وجد. والحين هشرح معاكم مكونات الدكوس أو الدكس، نفس ما السعوديين بيقولوا. كزبرة خضراء، معايا فلفل أخضر، طماطة واحدة مقطعة، وكل واحد بيحط كميته على قد ما هو يحب. معايا عصير ليمونتين صغيرين أو ليمونة كبيرة، وجفشتين من الخل، طبعا ملح، وأنا أحب أحط شوية من الكمون، إذا أنتوا تحبوا تحطوا ما تحبوش مش مشكلة. ومعايا توم، طبعا أهم شيء التوم، بس أنا التوم عندي مفرز هحطه آخر شيء. معايا سمنة بلدي أو زبدة على حسب ما يكون عندكم. وهي دي المكونات كلها، إن شاء الله ما كنش نسيت حاجة، وهبتدي أطبق معاكم الأكلة اللذيذة السهلة. تعالوا معي. بسم الله الرحمن الرحيم. والحين حطينا الماء على الشولة، وهبدأ أحط قطع الدقاق. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هو ممكن يتعمل مع دقاق ولا مع لحم، في ناس تحبه مع اللحم، بس دي علشان أكلة سريعة اليوم فأنا بعملها مع الدقاق. طبعا ماء الدقاق يكون بارد، أنا الدقاق بتاعي مبرد مقطع جاهز عندي. هخليه لحد ما يغلي وأطلع الريم، وأبدأ إن أنا أكمل خطوات التانية. بسم الله. والحين هعمل معاكم الدكوس، وده الثوم اللي كان مفرز، كم حبة كده على حسب الرغبة، أنا حطيت 6 فصوص. الحين أحط جفشتين الخل والليمون، ومرة واحدة أحط الملح نص جفشة أو حسب الرغبة، ورشة الكمون، وأحط مية شوية وأخلط. شايفين حضراتكم، هو المفروض يكون
حبيبات كده، ما يكونش مطحون حيل، بيكون أحسن. والحين هذا هو الدقوس أو الدقس. الريحة تهبل. والحين الخطوة الثانية، أنا هذهب معاكم الحليب اللي هحطه على السليق. حط الحليب البودر على الحليب العادي. والحين حطيت الحليب البودر على الحليب السائل، طبعا مش هتكفي. الحين بعد ما حطيت الحليب البارد او الحليب السائل مع الحليب البودر وقوت الجيمر، طبعا المعون اللي انا كنت حاطه فيه الاول ما كفاش، نقلته في معون تاني علشان اخد راحتي في الخلط، وهذا يكون جاهز معايا علشان اضيفه على السليق. وانتوا لو عايزين تحطوا مثلا قطعة من الزبدة حطوا، بتدي طبعا لمعة حلوة للرز وبتدي طعم حلو. اخليه على جنب. والحين اشيل الريم. طبعا هي ما طلعتش ريم كتير لان الدياي مغسول كويس ونوعه كويس، فمش هيطلع اي زوائد يعني. والحين اضيف كل المكونات لمرق الدياي. فلفل اسود، هيل، مستكة، لومة واحدة اختياري يعني، حبات الدرسين، ورق اللوري او اللورة، كزبرة ناشفة او حب، ومسمار. واحط الملح على حسب الرغبة ونشوف. وهي دي المكونات. طبعا ما بيتحطلوش بهارات ناعمة علشان ما يغيرش لون العيش. العيش السليق المفروض بيكون ابيض. والحين اسكر وخليه لين يستوي وبعدين ارجع لكم. والحين بعد ما استوى الدياي هطلع الدياي. بسم الله. بسم الله. الحين بعد ما شخلنا البصل والمكونات كلها هنرد الشوربة في جدر نظيف. أول شي بضيف العيش البسمتي، أبيه ياخد سوا شوية وبعدين أحط وراه العيش المصري. أبيه ياخد سوا شوية، هخليه على النار ياخد سوا شوية كأني بشخل العيش، أخليه وبعدين أرد مرة تانية أضيف العيش المصري. وطبعا دايما هكون وياه في يعني اتابع العيش والسوى عشان ما يلزقش مني. هتكونوا معايا وانا بضيف المكونات واحد ورا التاني. بس في الفترة دي انتم يعني ما تخلوش العيش وتروحوا، لازم تكونوا موجودين في فترة التقليب. والحين انا رصيت الدياي في البايركس. والحين هعمل خلطة بسيطة حق وجه الدياي، بتديله حمار. حطيت صبغ الزعفران شوية، قفشة من الكاتشب، ملح شوية، واخلط شوية من الدهن او الزيت او السمنة زي انتوا ما بتحبوا حضراتكم تحطوا على. انا بحط شوية سمنة بلدي. الخلطة دي وايد حلوة، ممكن تحطوا عليها اي مكونات، فلفل اسود، اي شيء. احط رشة فلفل اسود. دي هتكون الخلطة اللي هحطها على وجه الدياي وادخله الفرن على طول. دي اللي هتحمر لي وش الدياي وتخليه تديله اللون الحلو والطعم كمان.
طبعا ريحة السمنة البلدي أو الزبدة بتدي إضافة حلوة. ندخلها الفرن على طول. والحين لما العيش البسمتي دخل في السوا شوية هضيف العيش المصري. بسم الله. طبعا هيعوز مية بعد ما اضيف الحليب. هشوف المية، بس انا بقول اضيف دلوقتي شوية من المية، ولما يبتدي يدخل في السوا انا هضيف الحليب. والحين اضيف شوية من المي علشان يستوي، وبعدين لما يدخل في السوا هبدأ ان انا اضيف الحليب والجيمر. والحين ابدأ احط في المرحلة دي اللي هو خلاص دخل في السوا، احط الحليب. طبعا مش هخليه، هفضل معاه اشوف الملح واشوف كل شيء، وخليني معاه لحد ما يستوي، واقول ان هو كده القوام المطلوب. حتى لو عايز مية انا هحط له، لو ما فيش انا هخليه. والحين حطينا الدياي في الشواية، يطلع ان شاء الله يكون اكلتنا جاهزة. وطبعا كل فترة عشان ما يمسكش في القاع من الجدر، كل فترة نقلب لحد ما يستوي ونكون راضيين على القوام للسليق، وهيبقى معانا احلى سليق حق فلوح. والحين اضيف له شوية سمنة بلدي يديله طعم. اكتبوا لي في التعليقات انتوا بتحبوه اي سماكة، بتحبوه مستوي حيل ولا لين حيل ولا ماسك نفسه. وطبعا كل محبين الاكلة دي لازم يشجعوني، يحطوا لي لايكات، يعملوا لي شير وسبسكرايب عشان اعمل لكم اكلات اكتر واكتر. ايه رأيكم؟ مصرية وتعمل اكلات خليجية. طبعا الشيف، اي شيف ممكن يعمل اي اكلات، يكون شاطر ويفهم الاكلة ازاي، وجربها مرة واثنين وثلاثة ويعملها احسن من برا 1000 مرة. والحين وصلت للسوا ده والقوام مطلوب، وكده اكتفي واطفي عليه واغرف ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والحين بعد ما خلصنا طبقنا السليق السعودي، ان شاء الله يعجبكم تجربوه ويكون على اللي هياكلوه بألف هنا وشفا. هاي فلاح، هذه اكلتنا اللي انت طالبها من زمان، مع انها اكله شتويه بس انت لحيت عليا وسويت لك اياها. لا والله يعطيك العافيه، والله شكله شهي. يلا تجرب. يلا قول بسم الله. هذا الدقوس شوية أخذ من الدياي، وشوية من المعبوج، وشوية. يلا وريني شلون وقول لي رأيك. يلا أكل. والله خيالي. قصص دياي وكل. أقصص لك أنا. والله خيالي. شوف. يلا ما راح أسوي لك إياها إلا بلشتة بس. لا. أكل بعرف أسوي ولا لا؟ أكيد. يلا بألف عافية. الله يعافيك.